Salam alaikum wa rahmatullah. Tahiyya l'jami' les étudiants et les stagiaires du commerce international. On va suivre notre cours de logistique internationale. Donc après machfna le transport international, les parties qu'on a fait, les obligations. Maintenant on va passer la marhala al-akthar ahamiyya qui est très très importante pour la logistique internationale, c'est les incoterms. Donc qu'est-ce que c'est les incoterms? Les contrats commerciaux internationaux incoterms 2010. Et l'âge 2010, après 2010, دارت la chambre de commerce internationale غرفة التجارة الدولية واحد التعديل على هاد لي زانكوتيرم. فاصبح العدد ديالهم 11 بعد ما كان العدد ديالهم اكثر من 11 قبل. Donc les incoterms définissent dans le cadre d'un contrat de vente international les limites de responsabilité et les charges, soit les obligations réciproques du vendeur et l'acheteur occasionnées par le déplacement de la marchandise au niveau international prédéfini par la Chambre de commerce internationale. على أي باش نبسط لكم اشنا هما لي زانكوتيرم هما مجموعة من المفاهيم اللي كيكون متفق عليها البائع والمشتري واللي كتخص الالتزامات ديال كل طرف تجاه الطرف الثاني. فمن خلال لانكوتيرم dans une opération internationale كنعرفوا les obligations et les responsabilités de chaque partie. هما اللي كيحددوا لنا الالتزامات والواجبات ديال كل طرف. يعني شكون اللي غادي يتكلف بالسلعه، شكون اللي غادي يتكلف بالترونسبور ديالها، شكون اللي غيتحمل المسؤوليه في حاله وقوع خسائر ولا اضرار. فهذا هو لو رول ديال لي زانكوتيرم. غادي نشوفوا هنا نموذجا، يعني قبل ما نديطايي غندير واحد النظره عامه. هنا بالنسبه للترونسبور ماريتيم اش كيبان لكم هنا في هذه الصوره؟ عفوا الصوره الاولى كيبان لكم لوزين ياك، هي فين داير على لا فليش فوق منها او اكس دبل في كتعني اكس وركس. اذا غادي نشوفوا واحد لا ديفينيسيون. اكس وركس traduit par des parts usines fait partie des 11 incoterms dans la dernière révision de 2010. X-Works représente l'obligation minimale pour le vendeur. Sa seule obligation est de mettre à disposition de l'acheteur les marchandises emballées pour l'export, généralement dans les locaux du vendeur, et de fournir une facture commerciale. C'est donc l'acheteur qui va supporter tous les frais et les risques liés à l'acheminement de la marchandise entre vendeur et acheteur, transport, douane et assurance. C'est un incoterm valable quel que soit le moyen de transport. يعني باش نبسط لكم ليكس ووركس بكل بساطه هو ان لو فوندور كيقاد السلعه في لوزين ديالو كيومباليها وكتنتهي المهمه ديالو هنا. يعني الشيء اللي كيجي من بعد ليه هو الترونسبور ولاسيورونس ولي فري ديال الديوانه، داكشي كله كيتكلف به لاشتور. نعطيكم واحد المثال بسيط واقعي باش تعقلوا على ليكس ووركس. بحال الا قلتي انت مثلا فاش كتبي تمشي تشري الحوايج من مثلا كتبي تمشي تشري واحد الصباط من واحد المحل في السوق، فانت كديبلاصا حتى لعند لو فوندور اللي هو مول الصباط. فلو فوندور هنا ما كيوصل لك السلعه، ما كيتكلف بالترونسبور ديالها ما والو، فقط كتدخل عنده المحل كتقول ليه بيت هذا الصباط كتخلصو وكتنتهي العمليه هنا. يعني هو حدو وجد لك ديك السلعه في المحل اونبالاها ولا دارها في الكرتونه ديالها وانتهت المهمه ديالو. فنفس الشيء في الاكس ووركس، لو فوندور ولا ليكسبورتاتور كيوجد لك السلعه في لوزين ديالو كيونباليها وانت كتكلف بكل شيء الاجراءات اللي كيجوا موراها. وهاد ليكس ووركس صالح يعني في الغوتيي وفي الماريتيم وفي لايريان، يعني صالح في جميع لي مود دو ترونسبور. Après l'X-Works, on va passer le deuxième incoterm اللي هو FCA. فهنا كيبان لكم الرسم الاول في ليكس ووركس كيبان لكم واحد لوزين ها هو. دونك كيما قلنا يعني لو فوندور كيتكلف فقط بلومبالاج ولا بريباراسيون ديال السلعه. هنا كتبان لكم مكتوبه لا دوان وكيبان لكم هاد لو كاميون، يعني انه هنا كاين عمليه ديال البري اشومينمون يعني ديال الترونسبور. دونك ترونسبور نقل السلعه من لوزين ونقلها لواحد اللوكال اللي كيبان لكم هنا بالزرق. اذا ندوزو دابا باش نشوفوا لا ديفينيسيون دو دوزيام انكوتيرم سي لو اف سي ا. اذا قبل ما غادي نشوفوا التعريف غادي نشوفوا واحد الصوره لو دوزيام انكوتيرم اللي كيجي من بعد ليكس ووركس اللي هو الاف سي ا كتعني فري كارير.
فالميزه ديال هاد لو دوزيام انكوتيرم انني ابري ليكس ووركس يعني ابري ما وجدت السلعه كنقوم بالديدوانيومون ديالها كوم فوندور، يعني كنديدوانيها كندير لو ديدوانيومون اكسبور وكنقلها لواحد البلاصه كنتفقوا عليها انا ولاشتور. فمثلا انا عندي لو زين فكادير كوم فوندور، لاشتور طلب مني نديدواني السلعه، ندير لو ديدوانيومون اكسبور ونديها ليه مثلا لواحد ديبو عنده كاين في كازا او في مراكش او في شي مدينه اخرى، يعني نوجد السلعه كنديدوانيها وكنديها ليه لواحد البلاصه اتفقنا عليها، وهو كيتكلف من بعد بالامور الاخرى، يعني غيتكلف بالشارجمون ديالها وغيتكلف بلاسيورونس وغيتكلف بالامور الاخرى كلها. Donc l'FCA, Free Carrier, fait partie des 11 incoterms dans la révision de 2010. L'obligation du vendeur est de remettre la marchandise emballée pour l'export à l'acheteur à un transporteur désigné par ce dernier après avoir effectué le dédouanement. Donc, فاش كنديروا le dédouanement, كنعطوا السلعة à un transporteur, bien sûr, نقدروا سواء نحددوه حنا سواء يحددوه l'acheteur. Le point de livraison peut être dans les locaux même du vendeur. Dans ce cas, l'FCA est égal X-Works plus dédouanement ou ailleurs. Dans le cas, le vendeur est responsable du pré-acheminement. Donc le pré-acheminement, وداك transport فاش كنهز السلعة من لوزين لواحد لو لوكال كنتفقوا عليه، هذاك هو اللي كيتسمى le pré-acheminement, mais pas du déchargement. L'FCA est un incoterm multimodal. إذا فبالنسبة للاف سي ا بكل بساطة كتعني ليكس ووركس بلس لو ديدوانيومون اي لو بري اشومينمون، يعني ان لاشتور في هذه الحالة طلب لنا اننا نوجدوا ليه السلعة نومباليوها ونديروا ليها لو ترونسبور لواحد البلاصة معينة زائد لو ديدوانيومون ديالها. بالنسبة لهنا ان كوتير ملتي مودال يعني صالح لي مود دو ترونسبور. ملتي مودال يعني كيكون فيه ترونسبور مختلط سواء ايريان سواء روتيي سواء maritime. Donc après ما شفنا l'X-Works وشفنا l'FCA اللي فيه le pré-acheminement وفيه la douane, maintenant غادي ندوزو le troisième incoterm, c'est l'incoterm FCA. Pardon, c'est l'incoterm phase. فاحنا شفنا l'FCA دابا غنشوفو phase. هادو اللي كيبداو ب F كيتسماو لا فامي F. دونك ها لا فامي E هي l'X-Works، دابا عندنا لا فامي F اللي فيها l'FCA et le phase et le FOB. On va voir maintenant le phase. إذا قلنا après l'X-Works ou l'FCA on va passer à l'incoterm phase اللي هو le deuxième في la famille F اللي كيعني freight alongside ship. L'incoterm phase freight alongside ship ou franco le long du navire، يعني كنوصل السلعة حتى لعند لو باطو، هذا هو المقصود freight alongside ship بالanglais il y a le bateau. Fait partie des 11 incoterms d'Aiman selon la révision de 2010. La particularité de cet incoterme est d'être exclusivement maritime au même titre que FOB, CFR, SIF. Donc هاد l'incoterme اللي هو phase غادي نزيدو هنا عندك هو زائد الفوب والسي اف ار والسي اي اف اللي غادي نشوفهم بعد، فهاد الربعه هما خاصين فقط بلو ترونسبور ماريتيم ماشي بلايغيا وماشي بالغوتي. Donc l'obligation du vendeur est de livrer la marchandise dans le port d'embarquement désigné par l'acheteur le long du navire et après le dédouanement. Il doit également fournir à l'acheteur une facture commerciale et un reçu du long du bord. C'est l'acheteur qui doit se charger de l'ensemble des formalités d'assurance, le chargement, le transport, le transfert des risques et frais se fait précisément au moment que la marchandise placée le long du navire, d'où le nom. إذن فهنا l'acheteur bien sûr بعد ما طلب مني انني نوجد السلعه ونومباليها ونديدوانيها يعني ندير ليه لو ديدوانيمون اكسبور، كيطلب مني انني نوصلها ليه لو بور دومباركمون. يعني مثلا قديت ليه السلعه فقادير، فلاشتور كيقول لي حط لي السلعه في لو بور ديال اكادير ولا في لو بور ديال كازا، يعني وصلها لي حتى عند لو باطو. فهذا هو فري الونغ سايد شيب اللي معروف بفاز. ها واحد النموذج باش نفهمو مزيان. دونك شوفوا هنا فين كاين السهم، كاع هاد لي كونتنر اللي هنا ماشي في الباطو اللي محطوطين في هاد البلاصه، فهما
واصلين الفاز، يعني ان لو فوندور جا وصل هذا الكونتينر حتى لهنا حدا الباطو، هذا هو لو فاز. والعمليه اللي غتجي من بعد منها ديال الشارجمون دو كونتينر في لو نافير وكاع الامور اللي غتجي موراها فكيتكلف بها هنا لاشتور ماشي لو فوندور. اذا ابري ما شفنا ليكس ووركس لي في سي ا اي لو فاز، ماتنون غادي نطلقوا لو تخوازيام انكوتيرم في لا فامي اف اللي هو لو فوب. وكما قلنا غنعاود نذكر، قلنا لو فاز لو فوب لو سي اي اف اي لو سي اف ار سو سون دي انكوتيرم فقط ديال لو ماريتيم، ماشي ديال لايريان وماشي ديال الغوتي. دونك سي كوا لو فوب؟ اذا دابا بعد ما شفنا لو فاز اللي قلنا انه كنوصلوا فيه السلعه في ترونسبور ماريتيم حتى لحدا لو باطو، غادي نشوفوا لو فوب. لو فوب فري اون بورد، يعني الشحن على السفينه. ففي هاد لانكوتيرم لاشتور كيطلب من لو فوندور انه زياده على العمليات اللي دار قبل تاع لا بريباراسيون لومبالاج لو بري اشومينمون لو ديدوانيومون اكسبور، كيطلب منه انه يطلع ليه السلعه حتى لو باطو. يعني المسؤوليه ديال لو فوندور كتكون حتى العمليه شحن السلعه في لو باطو، اللي الامور اللي كيجيو موراها كتولي المسؤوليه ديالها على لاشتور. On va voir la définition du FOB. Donc le FOB, Freight on Board, est l'un des incoterms toujours de la révision de 2010. La particularité de cet incoterme est d'être exclusivement maritime, au même du titre que phase CFR et SIF. Donc toujours ce sont des incoterms maritimes. Le principe est que le vendeur doit dédouaner la marchandise et la livrer à bord d'un bateau désigné par l'acheteur. Le transfert des frais et des risques se fait lorsque la marchandise est à bord du navire au port de départ. Donc, كما قلنا المسؤولية ديال البائع كتنتهي فاش كيشحن السلعة على le bateau. Le vendeur paye donc les frais de chargement et doit fournir une facture commerciale ainsi qu'un reçu net à bord. يعني هنا bien sûr le vendeur هو اللي كيخلص داك الترونسبورتور وكيزيد داك الثمن كيحسبوه على لاشتور في لا فاكتور كوميرسيال. ها هو مثال كي كتشوفوا، فهنا لو كونتنر في هاد لو باطو طلع لهاد لو باطو، يعني هنا نو سوم دون لانكوتيرم فوب. دونك اكس ووركس جا من موراها اف سي ا جا من موراها فاز. ابخي فاز اون ا لو فوب اللي كي كتشوفوا في هاد الرسم وهاد السهم، يعني لو كونتنر طلع لو باطو. ابخي لو فوب عندنا لو سي اف ار، ماشي لو سيف اللي سابق ولكن لو سي اف ار، حيت لو سي اف ار كيعني اننا كنخلصوا لو فري ماريتيم كنخلصوه من عندنا، و لو سيف كنزيدوا لاسيغونس. هنا درت واحد الخطا قبل فاش كنت كنتكلم معكم، قلت لكم لو فوب انه لو فوندور هو اللي كيخلص الثمن ديال باش كتمشي السلعه. لا، لو فوب لو فوندور فقط كيخلص لو شارجمون. لو فوندور ما غادي يخلص سميتو الثمن باش غتمشي السلعه حتى لهاد لانكوتيرم اللي هو لو سي اف ار. دونك كيسكو سي لو سي اف ار؟ اذا نشوفوا معايا هاد الصوره. لو سي اف ار كوست اند فريت، يعني لو بايمون ديال لو فري. فهنا كيبان لينا هاد الصوره تاع لو باطو، لو كونتنر طلع لو باطو. لو فوندور هنا زيادة على العمليات اللي كلفوا بها المشتري سابقا اللي هما لا بريباراسيون لو ديدوانيومون لومباركمون ديال لا مارشانديز في لو نافير، فكيطلب منه انه يتكلف هو، يعني لو فوندور هو اللي يخلص الثمن ديال الشحن باش توصل السلعه. بيان سور هذا الثمن اللي خلصوا لو فوندور من عنده راه غادي يزيدوا على لاشتور في لا فاكتور كوميرسيال. دونك لو سي اف ار كوست اند فرايت ou coût du frais est l'un des incoterms de la révision de 2010. Le principe de cet incoterme exclusivement maritime, يعني هو فقط خاص بالماريتيم زيادة على الفوب le phase le CEF, et que le vendeur prend en charge le transport principal de la marchandise jusqu'au port de destination désigné par l'acheteur. يعني المسؤولية ديال دفع الثمن ديال الترونسبور من لو بور دومباركمون حتى لا ديستيناسيون فينال هو على ذمة البائع. La particularité de cet incoterme est dans le décalage entre le transfert de frais et le transfert de risque. Le vendeur subit les frais jusqu'au port d'arrivée alors qu'il n'est plus responsable de la marchandise dès qu'elle s'y chargée sur le navire.
le vendeur doit effectuer le dédouanement, bien sûr, de la marchandise et fournir une facture commerciale ainsi que le connaissement maritime. هنايا غادي نفرزوا بين جوج الحوايج بين المسؤوليه ترانسفير دي فري الماليه والمسؤوليه ديال لي ريسك ديال الاخطار. فالبائع هنا كيتحمل المسؤوليه الماليه في انه يخلص لي فري باش توصل السلعه يعني لا ديستيناسيون فينال، ولكن ما كيتحملش المسؤوليه في حاله توقعوا خسائر ولا اضرار بالسلعه، فهنا المسؤوليه كيتحملها لاشتور دائما سولون هاد لانكوتيرم ديال لو سي اف ار. فالمسؤوليه ديال البائع فقط انه يوجد السلعه ويديدوانيها ويامباركيها في لو باطو ويخلص عليها لو بري باش كتمشي. بيان سور خص البائع هنا يوجد اون فاكتور كوميرسيال ويوجد ان كونيسمون ماريتيم اللي شفناه بيان سور اللي هو اللي تكلمنا عليه في لي فيديو اللي فاتوا. اذا فاحنا شفنا ليكس ووركس ليف سي ا لو فاز لو فوب اي لو سي اف ار. ودابا غادي نجيو لاخر ان كوتيرم اللي عندنا اللي هو خاص فقط بالماريتيم اللي هو لو سيف. اذا سي كوا لو سيف؟ cost insurance and freight. فهنا لو فوندور هو امباركا الكونتنر في لو نافير، خلص عليه لو فري باش يمشي باش يوصل لو بور دو ديستيناسيون، ولكن المشتري هنا لاشتور بغى يديدواني السلعه ديالو يعني بغى اسيوري السلعه ديالو يعني بيخلص على لاسيورونس، فهو طلب من البائع انه يتكلف ليه بهذه العمليه، يعني يصيفط ليه السلعه في لو باطو وفي نفس الوقت يخلص عليها لاسيورونس. وبيان سور لاسيورونس هنا كيخلصها البائع وراه كيزيدها على لاشتور في لا فاكتور كوميرسيال لا فاكتور كوميرسيال. دونك كوست انسورانس فريت اللي معروفه اختصارا بلو سيف est un incoterm toujours selon la révision ou la المراجعة تاع 2010 exclusivement maritime. يعني c'est un incoterm فقط خاص بلو maritime. Cet incoterm impose au vendeur de conclure le contrat de transport pour le compte de l'acheteur, يعني كيدير ترونسبور لصالح l'acheteur, mais aussi de souscrire une assurance au nom de l'acheteur, وكيدير واحد l'assurance لصالح المشتري également pour couvrir la marchandise durant le transport. يعني هاد l'assurance لحماية السلعة خلال الفترة ديال النقل ديالها في لو transport maritime. Donc la marchandise circule bien au risque de l'acheteur selon cette organisation. Il y a un décalage entre le transfert des frais qui s'effectue au port d'arrivée et le transfert des risques qui a lieu au port de départ. C'est un coterme qui finalement correspond au CFR avec en plus des frais d'assurance, est fréquemment utilisée car elle permet à l'exportateur de fournir une solution complète, dédouanement, transport et assurance, sans engager sa responsabilité puisque c'est l'acheteur qui est responsable de la marchandise durant le transport. Document à fournir في هذه العملية هو facture commerciale اللي كيوجدها le vendeur, la police d'assurance et les documents de transport. فهنا المسؤوليه من الناحيه الماليه ديال لو فوندور كتنتهي في لو بور دو ديستيناسيون، حيت هو اللي مكلف باش يخلص لو فري ماريتيم، ولكن في لاسيغون الا وقع السلعه شي اضرار فهو ما كيتحملش المسؤوليه، هو فقط كيخلص لاسيورونس لفائده المشتري وكتنتهي المهمه ديالو هنا. اذا قلنا لو سيف هو لو سي اف ار بلس لاسيورونس. فالبائع طلب من المشتري انه يقاد السلعه يومباليها، يدير لها لو ديدوانيمون اكسبور، يوصلها للمرسى، يدير لها لومباركمون في لو نافير، يخلص عليها لو فري ماريتيم باش توصل، زائد يخلص واحد لاسيغونس لصالح المشتري. دونك هذا هو لانكوتيرم سي اي اف. هنا كتلاحظوا معايا في هذه الصوره لو بروميي باطو اللي هو في لو بور دومباركمون، يعني الميناء منين غادي تخرج منه السلعه، وهنا كيف في هاد لو دوزيام باطو اللي السهم كاين فوق منه، هنا لا ديستيناسيون فينال، يعني ان لو باطو جا من هاد النقطه ا للنقطه بي. هنا لاحظوا معايا ان السي اف ار والسي اي اف معاودين. علاش؟ لان سي اف ار كنخلصوه هنا باش بيان سور السلعه توصل لهاد البلاصه، و لو سي اي اف حتى هو يعني كنخلص لاسيورونس باش السلعه توصل لهاد لا دوزيام ديستيناسيون.
دونك حتى لهنا كينتهي لانكوتيرم سي اف ار سي اي اف. هنا اشنو غادي يوقع؟ يعني العمليه ديال الانزال ديال الكونتنر من لو باطو لهاد لو كي كيتسمى لو ديباركمون. هنا فاش شارجينا لو كونتنر في لو باطو سميناه امباركمون، وهنا غادي نسموه ديباركمون. يعني العمليه ديال الانزال تاع لا مارشانديز من لو باطو تاع هاد لو كي كتسمى ديباركمون. وهنا كنكونوا في ان اوتر انكوتيرم اللي كيتسمى لو دات دي ا تي. كملاحظه هنا راه كاين واحد دو انكوتيرم خاصين بلايغيان وبلو روتي اللي هما سي اي بي و سي بي تي، فانا ماشي نسيتهم ولكن حتى نسالي يعني من هذا الشرح العام اللي فيه الماريتيم، وغادي نرجع باش نذكر بالاختلافات اللي كاينه في الحاله ديال الغوتيي اي لايغيان. اذا غادي نطلقوا لا فامي دي اللي كتبدا بلانكوتيرم دات delivered at terminal. يعني غادي نوصلوا لو كونتنر لا مارشانديز لو تيرمينال، يعني لو بور داريفي. ها هي واحد الصوره، فهنا كيبان لكم لو نافير او لو باطو دخل لو بور دو ديستيناسيون، ودابا غادي تبدا العمليه ديال لو ديباركمون، يعني لي كونتنر غادي ينزلوا من لو باطو لو كي. دونك العمليه delivered at terminal اللي معروفه بلو دات دائما سولون لي ريفيزيون ديال 2010. حيدو هادي لان هذا ان كوتيرم كان قبل من 2010. سو تيب ملتي مودال. علاش هنا تسمى ملتي مودال؟ دونك دابا سالينا مع لي زانكوتيرم اللي خاصين غير بالماريتيم اللي هما لو فاز لو فوب لو سي اف ار اي لو سي اي اف. فهذا دات فاش كتشوف ملتي مودال، فاش ديما كتشوف ملتي مودال يعني انه صالح جميع انواع الترونسبور، سواء الغوتيي سواء l'aérien سواء الماريتيم. Donc il prévoit que outre le transport principal, le vendeur organise et paye le déchargement. Donc قبل في لو سي اي اف كان لو فوندور كيتكلف فقط حتى لو ترونسبور. هنا اشنو غادي تزاد لو فوندور؟ organise et paye le déchargement de la marchandise au point de destination et son acheminement jusqu'au terminal convenu. Le transfert de risque est effectif lorsque la marchandise a été mise à la disposition de l'acheteur au terminal convenu. L'acheteur effectue les formalités d'importation et acquitte les droits et taxes dus en raison d'importation. Il s'agit donc d'un incoterm de vente à l'arrivée, car le vendeur est responsable de la marchandise jusqu'à la destination. إذا فهنا لو فوندور من بعد ما امبالا السلعه وامباركاها وخلص عليها لو ديدوانيومون اكسبور وخلص عليها لو فري باش توصل ولاسيورونس، فكيزيد هنا لاشتور في هاد لانكوتيرم دات كيطلب منه انه يخلص لو ديشارجمون، يعني الثمن باش غادي تنزل السلعه من لو باطو حتى لوكي. اذا المسؤوليه ديال لو فوندور هنا كتسالي فاش كتوصل السلعه لو بور دو ديستيناسيون لو بور داريفي وعمليه لاكوناج او لا لو ديشارجمون ديالها، يعني لو ديشارجمون فاش غادي تنزل السلعه حتى لوكي. Le transfert de risque est effectif lorsque la marchandise a été mise à la disposition de l'acheteur au terminal convenu. L'acheteur effectue les formalités d'importation et acquitte les droits et taxes dus en raison de l'importation. Il s'agit donc d'un incoterme de vente à l'arrivée car le vendeur est responsable de la marchandise jusqu'à destination. العملية اللي كتجي مورا لو ديشارجمون اللي هي الديوانة و لو بوست اشمينمون حتى لا ديستيناسيون فينال، يعني حتى لوزين ديال لاشتور، فهنا المشتري او لاشتور هو اللي كيتكلف بها بطبيعة الحال. دابا اون فا باسي لو دوزيام انكوتيرم في لا فامي دي اللي هو لو داب ديليفرد ات بليس. فهنا لاشتور ما غاديش يكتفي فقط انه يطلب من لو فوندور يدير ليه لو ديشارجمون د السلعه، ولكن يوصلها ليه لواحد البلاصه معينه. دونك لاحظوا معايا هنا كيبان هاد لو كاميون، يعني ان من لو دات حتى لو داب كاين واحد العمليه اللي كتسمى لو بوست اشمينمون. حنا شفنا هنا في العمليه فاش يلا كتدخل السلعه من لوزين كتسمى لو بري اشمينمون. هنا فاش كتنزل من لو باطو وكتبي تمشي لواحد البلاصه كنتفقوا عليها ديجا في لو كونطرا،
كتسمى لو بوست اشومينمون. يعني هنا مثال اخر باش تفهموا، نفرضوا ان السلعه وصلت مثلا لو بور ديال الدار البيضاء، ولكن هاد لاشتور طلب منا اننا نوصلوا عليه لمراكش او للورزازات او لمدينه اخرى، فهذا هو لو بوست اشومينمون. يعني غنقلوها من المكان فاش وصلت لواحد المكان اخر فين كاين لو ديبو ديال لاشتور. دونك لانكوتيرم داب اللي هو لا دوزيام فامي ابري لو دات delivered at place ou rendu au lieu de destination. C'est un incoterm multimodal, يعني صالح لجميع أنواع transport. Il prévoit que le vendeur prend en charge le transport des marchandises jusqu'au point de livraison convenu. يعني المكان تسليم المحدد. Donc il assume les coûts et les risques jusqu'à ce point. يعني le vendeur هنا كيتحمل المسؤولية من فاش كتخرج السلعة من بلادو حتى وكيدير ليها لو ديشارجمون ديالها في لو بور دو ديستيناسيون وكيهزها عاوتاني بان ترونسبور حتى لو ليو دو ليفريزون كونفوني. دونك ما كتسالي المسؤوليه ديال لو فوندور حتى كيوصل السلعه لهاد لو بوين. Les marchandises sont mises à disposition de l'acheteur à destination sur le moyen de transport sans être déchargées. يعني كيسلم عليه مباشره بلا ما ديشارجا. L'acheteur organise le déchargement, يعني هو اللي كيديشارجي السلعه في المحل فين اتفقوا عليه et effectue les formalités d'importation et acquitte les droits et taxes dus en raison de l'importation. هنا بالنسبه العمليه يعني ديال التصريح ديال الديوانه déclaration d'importation et le paiement des droits et taxes de la douane à l'import كيتكلف بها l'acheteur et c'est pas le vendeur. Donc d'abord غادي نشوفوا le dernier incoterm اللي عندنا اللي هو لو دي دي بي. دونك بدينا بليكس ووركس ودابا غادي نسالو بلو دي دي بي اللي كتزاد فيه المساله ديال لا دوان. دونك فوالا لو دي دي بي delivered dati paid, ça veut dire délivré et la livraison est payée. Donc delivered dati paid اللي معروف بالدي دي بي c'est un incoterm après la révision toujours de 2010. Ce type est multimodal, يعني صالح لجميع أنواع le transport. Le DDP prévoit que les marchandises doivent être livrées au lieu de destination, prêtes à être déchargées, alors que le vendeur a effectué le dédouanement à l'export et à l'import et acquitte les droits et taxes liés à cette opération. باش نختصر عليكم هادشي كله لانكوتيرم دي دي بي كيعني انك كتوصل ليه السلعه حتى لبلادو حتى اللوزين ديالو. بحال قلتي كتوصل ليه السلعه حتى لباب الدار وكتدق عليه وكتقول ليه هاكا السلعه ديالك، هو بيان سور كيخلص لك كلشي. دونك لو فوندور هنا دار لو ديدوانيومون على ليكسبور وتزاد ليه حتى لو ديدوانيومون على لامبور، يعني حتى هو تزاد عليه فغادي يدير كلشي. En principe, l'acheteur endosse les frais de déchargement, sauf si le contrat stipule que ce déchargement est à la charge du vendeur. Parallèlement, l'acheteur n'a aucune obligation de prendre en charge les coûts d'inspection, tandis que le vendeur paye les frais des inspections avant les expéditions exigées par les autorités du pays d'exportation ou d'importation. La version 2000 du DDP, moi ماشي ما نشوفوش حيت قبل حنا اللي كيهمنا هو سولون 2010. اذا دي دي بي في النهايه لو فوندور كيتكلف بكل شيء حتى كيوصل السلعه لاشتور لا ديستيناسيون فينال لوزين ديالو وكيتسلم من عنده السلعه. وبيان سور راه كاع هاد المصاريف اللي تزادت على لو فوندور طوال هاد الرحله باش توصل السلعه راه كيحسبها عليه في لا فاكتور كوميرسيال وفي لو بري توتال ديال لا مارشانديز. اذا غادي ندير واحد التذكير بلي زانكوتيرم ديال الماريتيم قبل ما ندوز لي زانكوتيرم ديال الغوتي ولا يغيا واللي كيتشابهوا في كل شيء باستثناء هاد سي بي تي و سي اي بي اللي كتبان لكم هنا في السهم، فهادو خاصين بلا يغيا اي بالغوتي. دونك نعاودو التذكير. قلنا ليكس ووركس لا بريباراسيون اي لومبالاج دو لا مارشانديز sous la responsabilité du vendeur et tout le reste c'est la responsabilité de l'acheteur. Quand je le FCA, هنا le vendeur après la préparation de la marchandise كيتزاد انه كيدير لها لو ترونسبور و لي ديدوانيومون لواحد البلاصه معينه كيتفقوا عليها. لو فاز لاشتور كيطلب من لو فوندور انه يوصل ليه لا مارشانديز او لون دو نافير،
يعني حتى لحدا لو باطو كيما كتشوفوا في الرسم. هنا في لو فاز كنبداو ب لي زانكوتير ملي خاصين بلو ماريتيم. لو فوب لاشتور كيطلب من لو فوندور انه يطلع ليه السلعه لو باطو. من هنا كتبدا المسؤوليه ديال المشتري، يعني لو وقعت شي حاجه السلعه في هذه المرحله فاش طلعت الباطو ماشي المسؤوليه ديال لو فوندور. ابري غادي ننطلقوا من مورا لو فوب لو سي اف ار. لو سي اف ار لاشتور اللي هو هذا كيطلب من لو فوندور انه يخلص لو فري ماريتيم، يعني الثمن باش غيوصل هذا لو باطو من لو بوين ا لو بوين بي ديال لا ديستيناسيون. او ابري لو سي اف ار عندنا لو سي اي اف، هو كيما كاين في السهم. لو سي اي اف لاشتور كيطلب من لو فوندور انه يخلص لاسيورونس باش توصل السلعه من لو بوين ا لو بوين بي. فاش كتوصل السلعه لو بوين باردون سي با لو بوين لو بوين بي اللي هو لو بور دو ديستيناسيون، كنجيو لعمليه الانزال او لا لو ديباركمون. لو ديباركمون ديال لو كونتنر من لو نافير لو كي كيتسمى لو دات. هنا كاين واحد الخطا في الصوره، فلو داب ما كاينش هنا، لو داب كاين هنا فالبلاصه فين كاين هذا لو كاميون. اذا هنا عمليه انزال السلعه هي اللي كتسمى لو دات. هنا لو فوندور كينزل السلعه وكتنتهي المهمه ديالو. عمليه لو داب لو فوندور كينزل السلعه كيدير لو ديباركمون وكيوصلها لواحد البلاصه معينه. لاشتور سوكيب بلي زوتر شوز يعني لو ديدوانيومون. والحاله الاخيره اللي هي لو دي دي بي تاع ان لو فوندور كيوصل السلعه حتى لوزين او لو ديبو ديال لاشتور زائد لا دوان كيتكلف بها لو فوندور. اذا هنا بدكم تفهموا جوج ديال الحوايج. اولا ليكس ووركس. ليكس ووركس هي الحاله الوحيده اللي لاشتور كيتكلف فيها بكل شيء، يعني ابتداء من تسلم السلعه حتى يوصلها لبلادو. والدي دي بي هي الحاله الوحيده اللي كيتكلف فيها لو فوندور بكل شيء، يعني من البريباراسيون ديال السلعه حتى لو ديدوانيومون ان بور ديالها حتى كيوصلها عند لاشتور فينال. ولكن هاد ليكس ووركس وهاد لو دي دي بي كمعلومه هما اقل ان كوتيرم كنلقاوهم في لي كونطرا ديال لو ديال لامبور اي ليكسبور. علاش؟ لان ليكس ووركس كتكون عمليه جد مكلفه بالنسبه للاشتور، فهو خاص يتحمل المسؤوليه ديال السلعه من البلد ديال البائع حتى لعندو، فغادي تطيح عليه العمليه غاليه بزاف. ولو دي دي بي هي كنلقاوها قليله بزاف، لانه لاشتور الا عطى لو فوندور هاد الصلاحيه باش انه يتكلف ليه بكل شيء العمليات، فغادي يطيح عليه الثمن غالي، غادي تكون لا فاكتور كوميرسيال غاليه بزاف. لي زانكوتيرم الاكثر تداولا في هذه الحاله يعني اللي كنلقاهم بزاف لو ترونسبور انترناسيونال هما لو فاز اي لو فوب اي لو سي اف ار او بيان لو سيف، لان هادو يعني كتكون المسؤوليه فيهم مشتركه، بحال كي كنقولوا باللغه العربيه كيقسموا الصبر يعني بين البائع وبين المشتري. دونك لو فاز لو فوب لو سي اف ار اي لو سيف هما اللي كنلقاوهم بزاف. دابا غادي ننتقلوا لي زانكوتيرم ديال لو ترونسبور ايريان اي روتي. اذا هنا لاحظوا معايا كاينه الطياره وكاين الكاميون وكاين لو تران، يعني لي مود الاخرين ديال الترونسبور. اولا كنلقاو ليكس ووركس. ليكس ووركس كاين في سي ان انكوتير ملتي مودال، كاين في كل شيء، هو اللي قلنا كتكون فيه لا بريباراسيون دو لا مارشانديز. كنجيو مباشره في لي زوتر تيب دو ترونسبور لي في سي ا. لي في سي ا قلنا ان لو فوندور كيدير لو ديدوانيومون اكسبور وكيوصل السلعه لواحد المنطقه اللي كيطلب منه المشتري انه يحطو فيها. فمثلا انا صيبت السلعه في اكادير، لامبورتاتور ولا لاشتور طلب مني انني نوصلها ليه مثلا لمراكش، هو كيتكلف من بعد الديدوانيومون كيتكلف بكل شيء. ابري اللي في السي ا عندنا سي بي تي. اشنو هي السي بي تي؟ دونك غادي نشوفوا هذا. دونك لو سي بي تي هو هذا، هو بحال قلنا المقابل ديال لو سي اف ار في لو ماريتيم. في لو ماريتيم لو فريت الا لو فوندور خلص لو فريت باش توصل السلعه في الباطو كنسموه لو سي اف ار، وفي الغوتي او بيان لايريان كنسموه او بيان الفيروفيير كنسموه سي بي تي carriage paid to. دونك سي بي تي carriage paid to
toujours un incoterm déjà selon la révision de 2010. C'est un incoterm multimodal. يعني خاص بالأيرien ou بالروتي ou بالferroviaire, mais ما كاينش في الماريتيم. Le CPT est basé sur la même organisation que le CFR, mais aussi bien sur les transports routiers aériens ou encore fluvial. Donc ما كاينش هو في الماريتيم. كاين غير في l'aérien et le routier et le ferroviaire. Le transfert des frais a lieu à destination convenue et le point de transfert des risques se fait au moment de la remise des marchandises au transporteur. Au premier transporteur, s'il y a plusieurs. Le vendeur est donc responsable du dédouanement, donc le dédouanement et le règlement du transport. Ok, le transport aérien ou bien routier, l'acheteur prend en charge toutes les opérations à partir de l'arrivée de la marchandise, le déchargement, le post-acheminement, les formalités douanières, import, documents à remettre par le vendeur, la facture commerciale et les documents de transport. فهنا le vendeur qui خلص السلعه باش تمشي في لو كاميون او لا في l'aérien والامور الاخرى اللي هي لو ديدوانيومون امبور les formalités le post acheminement فكيتكلف بها l'acheteur bien sûr. دابا après le CPT غادي ندوزو le CIP. donc ماشي هي هذه لا فوتو. ها هي لا فوتو ديال لو CIP اللي كتوازي لو CIF في لو ماريتيم. قلنا في لو ماريتيم لو CIF هو لو بايمون ديال لاسيورونس وفي لو CIP carriage and insurance paid to هو لو بايمون ديال لاسيورونس بالنسبه لو ترونسبور ferroviaire, routier ou bien aérien. Donc في transport aérien, routier ou bien ferroviaire, après l'X-Works قلنا l'FCA, après l'FCA كتجي CPT اللي هي الثمن باش لو فوندور كيخلص السلعه باش توصل le point de destination. Et le CIP هي l'assurance, يعني فاش كيزيد يخلص l'assurance ديال la marchandise. Donc l'incoterme CIP, carriage insurance paid ou port payé assurance comprise jusqu'à et un des incotermes de 2010. هاد العبارة كتكرر ديما. L'incoterme de vente au départ est multimodal, il est basé sur le principe de CIF. Donc نفس المضمون ديال le CIF في الماريتيم هو le CIF في les autres types de transport. Le vendeur choisit le transporteur et paye le frais pour le transport de la marchandise au lieu de destination convenu. C'est également le vendeur qui souscrira l'assurance transport. Le transfert des frais s'effectue au lieu d'arrivée. يعني هنا le vendeur هو اللي كيتكلف بالاسيورونس ترونسبور كيخلصها بناء على طلب المشتري. Le risque de perte de dommages est transféré à l'acheteur des remises de la marchandise au transporteur. بمجرد البائع ما كيسلم السلعه لو ترونسبورتور كتولي المسؤوليه ديالها، يعني كيولي ان ترانسفير ديال لا ريسبونسابيلتي لاشتور لانه هو هنا دار ليه عليه شارجا السلعه وخلص ليها لاسيورونس ديالها. سي لي ترونسبورتeurs successifs sans utiliser, le risque est transféré à la remise des marchandises au premier transporteur. فهنا يعني المسؤوليه كتولي في حاله توقع شي ضرر للسلعه المشتري كيتابع لو ترونسبورتور ماشي لو فوندور. Les marchandises seront dédouanées à l'export par le vendeur, bien sûr, la douane. Le vendeur a de plus l'obligation de fournir une assurance transport contre les risques d'avarie à la marchandise ou sa perte pendant le transport. يعني le vendeur هنا غادي نعاودو واخا هادشي معاود كيتكلف بالاكسبور ديال لا مارشانديز باردون بلو ديدوانيومون ديال لا مارشانديز وكيتكلف كيخلص لاسيورونس ديالها بناء على طلب المشتري. اذا حتى لهنا غادي نكونوا سالينا الشرح التفصيلي ديال لي زانكوتيرم. غادي ندير اون اوتر فيديو اللي فيها لو ريزومي، فيها لو ريزومي ديال كاع لي زانكوتيرم. ما بغيتش نطول بزاف في هذا لو فيديو باش ما يعني حتى الاخوان اللي كيتابعونا ما يتخربقوش. فغادي ندير اون اوتر فيديو اللي هي عباره على ان ريزومي ديال لي زانكوتيرم في لي تيب دو ترونسبور مولتي مودال.